الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر لله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر لله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا العالمین جو بھی کلمات طیبات پڑھے گئے ہیں ورد و ہدایت پڑھے گئے ہیں اپنے پاک کی تلاوت کی تیری پاک بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. جمیع کلمات کا ثواب، جمیع نعمتوں کا ثواب آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے توسل تمام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین مجدد مشاہد سب کی روحوں کو فرداً فرداً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے توسل تمام صحابہ کرام شہداء کربلا شہداء بدر سب کی روحوں کو فرداً فرداً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے توسل پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے توسل تمام اولیاء کرام کی روحوں کو فرداً فرداً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. بالخصوص خواجہ فیض پور شریف والے کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. جمیع کلمات کا ثواب، جمیع نعمتوں کا ثواب آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے توسل سے آپ محمد مجدد رمضان کی والدہ محترمہ کی اماں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. مرحومہ کی قبر حشر کی تمام نازل حسن فرمائے. اس گھر سے جتنے بھی تعلق رکھنے والے دنیا فانی پر سب کی راہوں کو فرداً فرداً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. تمام مرحومین کی قبر حشر کی تمام نازل حسن فرما. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بار بار زیارت اور پہچان نصیب فرما. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن سواك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم زينا الإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وبارك وسلم. ارحمنا يا مولانا برحمتك يا رحمة.